موضوع جديد من سلسلة مظاهر تكريم الإسلام للمرأة، نتحدث فيه إن شاء الله تعالى عن حق المرأة في عمارة المسجد عبر حلقات 5 إن شاء الله تعالى. في هذه الحلقة، في الحلقة الأولى هذه سنبين معنى عمارة المسجد وفضل عمارتها للرجال والنساء. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن المساجد هي بيوت الله تعالى، وهي صرح إسلامي شامل. والمساجد في الشريعة الإسلامية أو في الإسلام ليست مكانا لأداء الصلوات فحسب، يعني هي ليست كنائس ولا صوامع، ولكنها يعني مؤسسة تربوية كاملة متكاملة، وهي تعمل على جمع شمل الأمة الإسلامية وعلى جمع قلوب المسلمين، كما أن لها دورا عظيما في نشر العلم والمعارف، وكذلك في تربية القلوب وتربية النفوس. فما معنى عمارة المسجد؟ العمارة مصدر عمر يعمر الدار، أي بناها، وتأتي أيضا بمعنى سكنها. إذن فالعمارة لها معنيين، وكذلك عمارة المسجد لها معنيين: المعنى المادي والمعنى المعنوي. فالمعنى المادي بمعنى البناء، أي تشييد المساجد، إقامتها وتهيئتها بالإنارة والفرش ونظافتها وإلى ذلك. أما العمارة المعنوية فيكون ذلك بأداء الصلوات فيها، وبإقامة الجماعات والجمع، وكثرة التردد عليها، يعني الاعتكاف فيها، وعقد حلقات العلم والذكر وغير ذلك. والمولى جل وعلا قد حث على عمارة المسجد بنوعيها، المعنوي والمادي. نجد ذلك في قوله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. والعمارة المادية في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا بنى الله له مثله في الجنة. الحديث رواه البخاري. كما أنه كرم عمار المسجد حيث جعلهم من السبعة الذين يظلهم الله بظله يوم لا ظل إلا ظله، يقول صلى الله عليه وسلم: ورجل قلبه معلق بالمساجد، يعني من شدة حبه لها وإيثاره لطاعة المولى جل وعلا. طبعا الأحاديث في فضل الصلاة في المسجد كثيرة، لأن المساجد هي أحب البقاع إلى الله تعالى. اعتياد المسلم الذهاب إلى المسجد شهادة كافية له بالإيمان، بنص حديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. المساجد كما قلنا هي المؤسسة التربوية وتعليمية لعامة المسلمين والمسلمات، وهي تعدهم إعدادا متكاملا ليكونوا فعالين في مجتمعاتهم، بأن يكونوا صالحين في أنفسهم ومصلحين لغيرهم. نأتي إذن إلى عمارة المرأة للمسجد. عمارة المرأة للمسجد يعد تكريما إلهيا لها. المساجد في عهد النبي صلى الله عليه وسلم لم تكن وقفا على الرجال كما يفهم كثير من الناس اليوم هذا المعنى، بل كانت شركة متساوية بين الرجال والنساء. والمساجد كانت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم تفيض بصفوف النساء كما تفيض بصفوف الرجال. فتحت أبوابها للمرأة تحضر الجماعة وتشهد دروس العلم وغير ذلك. وشهود المرأة للمسجد كان سببا في تعلمها وفي تفقهها للدين وفي بنائها الإيماني، وكذلك كان سببا في تخريج فضليات النساء، السيدة فاطمة والسيدة عائشة والسيدة حفصة وأم سليم وغيرهن كثير. وذلك إنما يدل على أن المرأة لها دور في عمارة المسجد، لها شأن في عمارة المسجد، وأن دورها لا يقل أهمية عن دور الرجل، بل يعني لعله أكبر كذلك، من حيث إن له تأثيرا أكثر من الرجل على تربية النشء. المرأة لها تأثيرا أكثر من الرجل على تربية النشء وتخريجه على أصول الإسلام ومبادئه.
إن تلاقي المسلمين لصلاة الجماعة في المسجد يعد مصدرا للانطلاق إلى الأنشطة كافة، أنشطة شتى الدينية والاجتماعية وغيرها، ليكونوا جميعا على قلب الإسلام أمة واحدة من غير أي تمييز بين الرجل والمرأة. إذا فلماذا نرى الآن أن المساجد قد أغلقت أبوابها أمام النساء ولم يعد لهن مكان، وذلك في كثير من الدول الإسلامية أو غير الإسلامية؟ إما أن يكون هناك يعني لافتة ومكتوب عليها لا مكان للنساء، أو هناك من الرجال المسؤولين عن المسجد من يخبر بذلك لا مكان للنساء. عن أبي موسى الأشعري قال: دخل عمر على حفصة وأسماء عندها، فقال عمر حين رأى أسماء بنت عميس، حين رأى أسماء: من هذه؟ فقالت: أسماء. قال: الحبشية هذه؟ البحرية هذه؟ فقالت أسماء: نعم. فقال لها عمر: سبقناكم بالهجرة فنحن أحق برسول الله صلى الله عليه وسلم منكم. فهي غضبت، السيدة أسماء غضبت وقالت: كلا والله، كان رسول الله كنتم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يطعم جائعكم ويعظ جاهلكم، وكنا نحن في أرض البعداء البغضاء بالحبشة، وذلك في الله وفي رسول الله. فلما جاء النبي صلى الله عليه وسلم يعني شكت ما قاله سيدنا عمر، فالنبي صلى الله عليه وسلم أجابها بقوله: ليس بأحق بي منكم، وله ولأصحابه هجرة واحدة، ولكم أنتم أهل السفينة هجرتين. ترى ما الذي يدل عليه قول النبي صلى الله عليه وسلم للسيدة أسماء: ولكم أنتم أهل السفينة هجرتان؟ وما العلاقة بينه وبين عمارة المسجد؟ هذا إن شاء الله ما سنبينه في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.